السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بيان. مرحبا بكم في محلات المطبخ التركي المتواجده بولايه شلف. دوك نروح لكم اسعار تاع فخار تاع هذه لي سيري. بسم الله. كاين هذا لو بول دير 12000 12000 12000 موديل شباب سامبل. هذا الكوتي تاع حليمه، مرحبا بكم عندها، دير 12000. كاين هذا لا موين دير 13000. ها هو 13000. غيكون واحد يكونسومي بزاف، ياكل ما شاء الله. وهذا واحد ما ياكلش كيما انايا نورمال. مرحبا بكم. كذلك كاين هذا الريكتونغولار تاعو، هذا تاع هكا كيما نقولوا بايزون سالاد تاع مسوم تاع زيتون تاع شطيط، حاجه تبغوا تستعملوا ميم كراتان. لو بري تاعو 450 ديال 450 دينار، 45000 45000. مرحبا بكم. سوا راه عندكم هذا تاع لا سوب هكا موديل شباب. وعليكم السلام. تاع لا سوب تاعي تاع طعميتو، لو بري تاعو مازال يكون واحد 25000 هكا موديل شباب بزاف. مرحبا بكم. كاين هذا كذلك هكا انديفيديال تاع واحد وحده، ولا تاع هكا حميس ولا حاجه داير 1200 12000. مرحبا بكم. موديل سامبل. سوا كاين هذا لا موين تاعو كبير شويه داير 15000. يبان بيان 15000. مرحبا بكم. هذا فيما يخص هذا. دوك نروحو لكم للفخار. بزاف سقساوني يعني نعاود لونسيكم لي بري تاعو. هذا 115000 115000. ها هو 115 سوبيير. كاينه هذا الموديل دوزيام موديل، هذا الموديل ديال 88 88000. هذا الموديل 88000 88000. سوا راه كاين هذا طاجين ماروكان صغير ديال 105000 105000 تاع مثوم هكا، دير فيها لحم ديروا فيه لحم محلو ولا حاجه شباب موديل سامبل، حاجه سامبل صغيره. سوا كاين هذا هكا تاع عيش تاع طعام تاع مسفوف صوالح شابين ديال 55 55000. هذا الموين. كاين هذا 55000 55000 55000 موين. هذا كاين الكبير تاعو 72000 72000 موديل سامبل ميم ديسان تاعو شباب، ولا كولور تاعو اتيرون بزاف، جايب لو غولواز. مرحبا. سوا كاين هذا 55000 توجور الموين 55 كاين بلاصتو 55000. هذا 55. كاين هذا صغير 105 المتوسط لا موين ديال 155000 موديل شباب متوسط عادي، عائله صغيره موديل 55 155. سوا كاين عندكم لي كرون هذا كبير هكا مناسبه ولا يكون غاشي بالجمعه كامله مع تاع عائله ولا موديل شباب ديال 185 185000. سوا راه كاين هكا هذا انديفيديال واحد البيرسون تاعو ولا تاع حميس ولا حاجه صغيره هكا ديال 22000 22000. ما كانش كاين جبنا هذا 22. كاين هكا كرو سوا طعام سوا جواز سوا مثوم ولا داير 28 28000. كاين كذلك تاع لا سالاد، راه دخلنا تاع لا سالاد داير 28 لا سالاد سلطه داير 28000. مرحبا بكم. كاين هذا كبير باقي الاخير 72000. وكاين هذا تاع الطعام داير 105 110000. هذا 110000 هكا 110000. هذا الموديل. كاين كذلك هكا ديزاسيات يخرجوا مع تاع طعام دايرين 28 باغ نحطوا لا كونتيتي هنا وسيبارو في هذا 28000. هذا لو موديل. فوالا. كاين هذا الصغير 22000. كاين لاصيات هذه تاع الشاف، هذا راها برومو راه داير 35 53000. والصغير هذا 20000 20000. ها هو 20000 والكبير 53000. كاين كذلك هذا لو موديل 28000 سي بون شفتوه. كاين هذا 28000 تاع طعام تاع مثوميتو. كاين كذلك هذا الموديل هكا لا سيري تاع لي زيبيس تاع لي بوان كاسي مكسرات تو داير 128 128000 سيري كومبلي. نيكو تتسيبارا فوالا. ولا نزولي خاصي بيان دارت حاجه مليحه في حياتها. فوالا موديل شباب. كذلك كاين عندنا لا سويت تاعو. كاين دي بولا سوب هكا موين دايرين 20000 20000. هما شابين قدمي شويه. كاين هكا الصغار تاعهم الاطفال ديال 17000 ولا ديروا فيهم نقولوا رايب ولا حاجه 17000. كاين كذلك لا سوبيير 88000 88000. ثاني غادي ندور به دقيقه. كاين لا البول سي بون. كاين هذه هكا دايره 38 صغيره 38. كاين هكا دايره 33000 صغيره لي بري تاعها. كاين هكا لا موين 55000 55000 55 توسطى. كاين كبيره هكا دايره 72000 72000. هذا الموديل 72. كاين هذه 42000 موين 42. كاين طاجين حشيوه هذا الصغير داير 20000 20000 20000. كاين الموين تاعو المتوسط داير 25 25000 هكا حاجه خفيفه هريسه كيتشوب وفيه حميس حاجه صغيره. كاين طاس تاع البن هكا كيما راكم تشوفوا داير 110 طاسوس كيسال 110000 110000. فيه دو موديل. كاين هذاك ولا كاين هذا الموديل
110 لو ميم بري لاسوس تقيسها 110,000. كذلك كمل لهم لاسويت كاين هذا داير لو بري تاعو 125 تاع قهوه تاع الشاي اتاي هكا تجي اسورتي 125 بريق وستقيسها بطباصاهم هكا 125 وهذا كبير 25 والصغير 20,000. هذه لاسويت. كذلك كاين هذه لاكام هكا هذه مارون هكا داير 62 كبير 62 ماشي بزاف 62,000 هذا. كاين هكا 65 65,000 هذا كبير. كاين هكا الصغير ديال 45,000 45,000 هذا الموديل متوسط. كاين هكا الكرو تاعو 25 كاين هذه هكا بقات الاخيره المامو هذه ديالها 45. كاين تاع لا صالاد تاعو هكا كيما راكم تشوفوا يدير 21,000 21,000 21. كاين هذا 45. لي بولا سوب كاين الصغار دايرين 12,000 لا موين دايرين 15,000 متوسطين 15,000. كاين كذلك لا سوبيير تاعو دايره 72 72,000 تاع رايب هكا تاع مرقه تاع لا سوب 72. سوا عندكم هكا طاجين حشيوه تاعو صغير هكا هريسه ولا كوتشوب ولا حاجه صغيره داير 20 هذا داير لو بري تاعو 18 18,000. كاين هذا طاجين ماروكان صغير داير 107,000 107,000 الصغير 107,000. كاين كذلك الموين تاعو المتوسط داير 130,000 ها هو 130. كاين الكبير داير 165 165,000 مرحبا بك 165,000 هذا لو موديل ها هو كبير. سوا راه عندكم لو شوا بزاف فيه هذا لاكام راه فيها لاكام كومبلي. كاين هذا الموديل داير لو بري تاعو 12,500 12,000 ونص مرحبا 12,500. كاين هكا 20,000 هذا داير 25,000 25,000 20,000 25,000. كاين هذا داير 18,000 18,000 هذا الموديل 18,000. كاين هذا لو بول لو بري تاعو داير 15,000 15,000 هذا الموديل 15,000 هما. كاين هذا يدخل للفول تاع لي كراسان تاع انديفيديال شاك بيرسون تاعو داير 25,000 25,000. فيه في العسلي وفيه في المارون فيه لي دو كولور هكا. كذلك لو بري تاعو 20,000 هذا 20,000 وهذا 25 صافي دي لا كولور بلي شير بارابور لاخر. كاين هذا الموديل 18,000 18,000 18 هذا يدخل للفول ها هو لو موديل. كذلك كاين بولا سوب هذا لو موديل 12,000 هذا 12,000 هكا 25. كاين هذا كذلك تاع الفور هذو صباح لي صالي لي سكري قلب اللوز ميني كراتان صباح شادين بزاف ديال 12,000 12,000 12,000. كذلك كاين هذا سا اكزيست كان لو فور داير 10,000 10,000 10,000. كاين لي سوبيير كيما راكم تشوفوا هذه 99,000 هذا الموديل. كاين طاجين ماروكي هذا 198 198. كاين هذا لو بري تاعها لونسيتو لكم دايره 72,000 هكا 110,000 وكبيره 130,000 هذا 168,000 هذا الموديل 168. كاين كذلك هكا مرامد تاع فول كما راكم تشوفوا طاجين تاع البغري تاع مشوط 600 60,000. كاين كذلك يقدر عندنا باغ اكزومبل هذا لو موديل داير 114,000 114,000. كاين هذا 72,000 72 ها هو. كاين كذلك هذا الموديل هكا كما كنتشوفوا فيه متوسط 162 محلو ولا عائله صغيره 162,000. كذلك كاين هذا 65,000 انديفيديوال تاع لي كراتان هكا صوالح لي صالي توجي في الفور الحبه كل واحد تاعو 65. كاين هذا كبير 172. كاين المتوسط مقارناش كاين ديال 132. كاين الصغير 105,000. كاين هذا القدره كسكاسها تعطي 352 352,000 قدره كسكاسها. كاين كذلك هذا طاجين ناري تاع الفور ميم طون فوق الكوشه وفوق النار يستعملوا له دو فوا هاك وهاك ديال 225 2250 دينار 225,000 هذا لو موديل. سوا باقي هذا الاخير كذلك يستعمل فوق النار وفي الكوشه ديال 225,000 225,000 باقي الاخير هذا تاع 105 105,000 هذا 125 هذا 105,000 هذا 135,000. وكاين هذا العسلي 158 158,000 هذاك الموديل. اوكي 156 156 وهذا 75,000 هذا الموديل. وكاين هذا موديل جي سامبل ماهوش مسبوغ هذا لا ماجور تاع لي ميدسان ينصحوا به بزاف بيسك مليح لا سونتي بزاف بتيفيتو لي مالادي غرافيتو داير 172,000 172,000 هذا الموديل. سوا كاين هذه دايره 115,000 وهذا نفسه وهذا تاع 225. نورمالمون رانا كملنا لكم هذا لو كوتي بيان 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 بيان. وكاين قله صغيره 10,000 وكبيره 20,000. نروح لكم من لي بري تاع لي مارميت تاع المقاليتو بسم الله. كاين هذا لو موديل
تري سوليد بزاف ثقيل داير 175 175 الف لو موديل. فوالا بيان فيني كبير، فيها نورمالمون فيها 32 سنتيم كبيره دايره 175 الف. موديل ثقيل ما شاء الله. فيها ها هي ما شاء الله. كاين هذا الموديل جاي شويه لارج غابي عليها داير 175 كذلك كبير، فيها 32 سنتيم نورمالمون. هذا الموديل 28 سنتيم مي لارج تاع تشيك شوكايتو دايره 175. كاين هكا كذلك ها هو الموديل دوزيام تاعها 175. كاين هذا 150000 موديل ثقيل 150000 فيها لي كولور. مرحبا بكم 150000. كاين هذا الموديل كذلك 150000 ها هو 150000. كاين هذا الموديل هكا شباب كذلك لو بري تاعو 150000 اينوكس 150 ها هو. كاين هذا الموديل داير 150000 هذا الموديل 150000 ها هو لو موديل. كاين كذلك هذا الموديل ديال 150000 ها هو اينوكس. وكاين هذا 150000 هذا لو موديل. كاين هذا الموديل 150000 كومبلي. هذا الموديل ها هو شباب اينوكس فيه المارون وفيه النوار 150000. كاين فيها كاف الروج فيه بزاف لي كولور 150. مرحبا جايه موشتي. سواء كاين هذا الموديل الصغير هكا كيما تشوفوا فيه لو بري تاعو ماما ديال 110000. هذا الموديل 110000 طوب سامبل صغير فيها 22 سنتيم. كاين هذا الموديل ديال 150000 فيها بزاف لي كولور. كاين هذا ديال 135 هذا الموديل 135000 ها هو. عندنا كذلك هذا الموديل جاي لارج موديل غابي ديال 150000 ها هو لو موديل. كاين كذلك هذا منا جايب القيوه تاعو موديل شفتوه ديجا قبل 150 و 190000. عندنا كذلك هذا لي موديل منا هذا ديال 150000 موديل ثقيل بزاف 150000 ها هو الموديل. كاين هذا 135 ب 35000. كاين هكا 110000 هذا الموديل 110. كاين كذلك هذا الموديل 175000 ها هو. كاين هذا الموديل كذلك داير 175000 هذا الموديل 175. كاين هكا 175000 هذا الموديل كذلك. ها هو. عندنا كذلك هذا الموديل 175000 هذا الدار وفيه هكا بكري شباب 175. مرحبا. كذلك كاين هذا الموديل هكا 100 هذا ديال 150000 مامو اينوكس. هذا كومبلي كاع اينوكس واحد 150000 موديل شباب. كاين كذلك هذا الموديل ديال 175000 هذه الغابيه كبيره 175000 كبيره ما شاء الله فيها 30 سنتيم. مرحبا بكم. سواء كاين هذا الموديل داير 135000 داير هكا كذلك 135. كاين هكا 135000. كاين هذه الصغيره 135. مرحبا بكم. سواء كاين دو ترو موديل هكا داير 135 فيه هكا بالكري شباب فيه بالفير. كاين دي موديل بزاف. وكاين هذا لو موديل داير 135000. وكاين دي مرمات دي كسكسيير دي كوكوط مينيت دي ريسال شابين في كرومي. كاين كذلك هكا دي موديل شاف كم دي موديل شابين تاع الشاف كبيره صغيره. كاين 12 لتر 275 8 لتر. وكاين 6 وكاين 4. كاين كرومي هذا لي موديل دونك كاين لو شوا بزاف. ميم المقالي راهم عندنا دي موديل هكا ايطاليان تاع 300 تاع 200 دي موديل ميتي. مرحبا بكم شابين بزاف. ولكم السلام عليكم الى فيديو اخر.